آنساتي سيداتي سادتي، نحب نقول لكم اني ما باش نعاود نقص شعري مرة اخرى. ياسر طويل، توا جاي الشتاء، مازلت ما شبعتش من ال coupe. Donc à tout de suite. Ça va. هكا ça va، اي باهي. هكا عندي تساؤلات يا من صحابي يسالوا فيها. قال لك شو اسمها ال coupe؟ Coupe فاطمة. بالحق، بالمجد بالمجد والله. ولا coupe فاطمة blonde. والله العباد راهو يسالوا فيه، قالوا كي نمشيو شنو اسمها؟ Coupe فاطمة blonde. OK ça marche، فهمتوها؟ انا déjà قيدتها. تحطها في المنيو. كيف عندي اللي حط في الكاسه نتاعي مكتوبة coupe فاطمة blonde. مريقل، coupe فاطمة blonde. اي اما فما فازة يامن، وليت ما عادش نبدا خايفة وانا نقص. حتى عندك الثقة فيا. بربي كتلانيه لا عاد تقصها لي. هذه نحس روحي كاك المطهر جديد نعمل له قصة هذيك من تالي. انا هذه ال base نتاعي. هذه ال base نتاعي باش ناخذ عليها ال côtés نتاعي الكل. خذ راحتك. Elle a lancé une action، كنت انا معاها وكان لي شرف اني نكون معاها، فرقت des concentrateurs على تونس الكل. نحب نشكرك من سمسوم قلبي دره. ميرسي درة. نشكرها زيد. حاجة اخرى باش تقولها؟ Juste مازلت باش نكمل، السنة هذه تولي ان شاء الله opérationnelle في نوفمبر، السنة هذه باش J'étais dur à cuire, elle m'a converti. La fine mouche. Et je suis tombée tout chaud, tout rôti contre sa bouche. Il y a des dents de lait quand elle.